السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في قناة ميستيغا. ان شاء الله تكونوا بخير حباباتي. اليوم جبت لكم ديول de fruits de mer. Voilà، ان شاء الله نبداو. عندي des briques، voilà des briques 10 ديول، وعندي les fruits de mer، عندي des moules، calamars et des crevettes. Voilà، des crevettes، calamars et des moules. كما راكم تشوفوا عندي المعدنوس كما راكم تشوفوا هكذا، ومن بعد نقطعو haché، مازال ما قطعتوش. عندي بصله كبيرة hachée، عندي طوماطيش، انا خيرت طوماطيش concentrée، درت لها شوية ماء. Voilà، درت لها شوية ماء كيما هكذا pour faire une sauce. عندي حبه بطاطا écrasée، طيبتها bien sûr، طيبتها في الماء والملح و je l'ai écrasée. عندي فلس توم écrasé haché. Voilà، عندي des épices، عندي كمون، عكري، ملح، بابريكا وشوية comment ça s'appelle راس الحانوت. Voilà، ونبداو بسم الله. خاصني نزيدو du fromage râpé. Voilà، fromage râpé، normalement c'est bon. ان شاء الله ما نسينا والو. نبداو على بركة الله. هنا كيما راكم تشوفوا درت المقله ديالي، درت لها زوج مغارف كبار الزيت. Voilà، زيت. من بعد نخلو تحمى شوية الزيت مليح. Voilà، نديرو البصله مقطعه رقيقه hachée، oignon haché. Voilà، نحمسو هكذا. نحمسو bien، نجيو نجيبو حتى يدبال. هادو البوراك تقدروا تاني ديروا comment ça s'appelle des vermicelles chinois. Voilà، les vermicelles chinois انا ما يحبوش ياكلوا، ما درتش اليوم هذه خطره parce que كاين اللي ياكل كاين اللي ما ياكلش. J'ai préféré de rien mettre. و les vermicelles chinois يجو بيوضه. تغلو الماء، quand يبوي الماء bien يغلي مليح، ben ديروا les vermicelles chinois. Après تخليوهم quelques minutes، من بعد تحبسوا الغاز bien sûr. كي ديروهم يغلي الماء حبسوا الغاز، ارموا les vermicelles chinois. Après غير تخلوهم quelques minutes، vous enlevez les vermicelles chinois au passoire، ومن بعد تخلوهم تقطعوهم رقيق رقيق avec un ciseau. Celui qui adore ou celle qui adore bien mettre les vermicelles chinois، انا ما حبوش، ما بغيتش ندير. بالك la prochaine fois ان شاء الله ندير معاكم une vidéo avec du vermicelle chinois. Moi j'adore, j'aime bien, mais mes enfants ils aiment pas. Chacun ce qu'il préfère. Bon, هادو ديول aux fruits de mer. Ça change un peu. ماشي غير viande hachée، الدجاج، سكالوب، كاين اللي يديروهم بالفرomage، كاين اللي يديروه بال pommes de terre، du fromage aussi هكذاك، السلق، les épinards. انا ما درتش عام السنة، ما درتش كاع épinards. ان شاء الله معلاش لا كاش خطره تاني ندير لكم ديول aux épinards. لازم تاني في العائلة يكونوا ياكلوا باش واحد يدير. انا يعجبوني en tout cas les épinards. كاين بزاف، كاين و légumes تاني، ديول تاع les légumes، les بريوات بالبيض. ان شاء الله ندير، انا درتهم ماشي ما درتهمش، بصح ما صورتش. ان شاء الله نصوروا معاكم، ندير لكم une vidéo ان شاء الله يا ربي. Bon voilà، هادو نديو نجيبو هكذا كي يدبال، بدا يدبال لي. يبقى يتقرمش هكذا، يبقى يتقرمش. دوك قريب la fin تاع رمضان، ما بقالوش، قالو 10 jours هكداك. واحد يبدا يبدل شوية. Voilà، تحمس لي bien البصل، وندير نزيد له سنينه توم. Voilà، سنينه توم. Voilà، ريحه تشهي. من بعد ندير ma tomate، نزيد لها شوية ما dans mon bol بقات لي لاصقه. Voilà، كيما هكذا درت لها شوية ما ونحركو. ماهيش حاجة صعيبة، سهلة. Je mets mes épices. Voilà، نخلط. Ça, je pose ici. Voilà. Donc, ندير les fruits de mer. Voilà، كما راكم تشوفوا فيهم، نرموهم. ندبلوهم من بعد مليح. ندخلو لهم كاع مليح les épices هكذا، ندورو. Voilà، نبدلو شوية، ماشي غير لاصقين في تتبنوا تجي حاجة واحدة اخرى هكذا، نتوحشوا ماكله واحدة اخرى. Bon voilà، نخليها mijoter un peu. نروح نقطع المعدنوس ديالي ونولو. كما راكم تشوفوا نشفت لي bien la sauce كامل، نشفت هكذا اللي لازم باش ما تقطعليش ديول. كي تنشف bien la sauce نزيدو لها المعدنوس قطعتوه تاع قبيل. Voilà، قطعوها شي وتخلطو مليح ندبل شوية. Après c'est bon هكذا، ما خلوش la sauce parce que ماشي. ماشي شطيط هادي، راح نديروهم في الديول. Il faut bien sûr que la sauce تنشف absolument كاملة هكذا. وهذيك la sauce درناها juste باش سما طيب، يطيبوا les fruits de mer, c'est tout. Voilà, j'ai terminé. دوك نروحو نشوفو. À tout de suite. Voilà, كيما راكم تشوفوا، دوك من بعد ما يبان لكم، voilà, ندير dans un récipient comme ça، ندير كامل là-dedans. Voilà, من بعد واش ندير؟ هذيك البطاطا اللي كانت عندي je l'écrase bien avec tout le mélange. Voilà, voilà, تولي une pâte comme ça. راكم تشوفوا une pâte. Et après je rajoute le fromage. Voilà mon fromage râpé. كما راكم تشوفوا ندير كامل fromage. Et la farce تاعنا راهي prête. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo avec les fruits de mer en briques. Voilà, c'est bon. نعمرو الديول. كما راكم تشوفوا الديول فتحتهم من ال sachet، 10 ديول كما هكذا. Maintenant واش نديرو؟ La farce نوجدوها، ندو واحدة نوريكم. ان شاء الله طراي تبان لكم la vidéo. Voilà, voilà, نديرو بسم الله، نديرو notre farce. نديرو la farce. On va essuyer mes mains. Voilà. Après ندورهم كيما هكذا، هاك هاك، et je plie comme ça. شتو كي ناشفة، شوف كي نشفت la sauce ما تقطعش، voyez, ça coupe pas. Et voilà, ندور وندور وندور. Voilà, من بعد نديرو لها شوية la farine بالماء هكذا نلصقها. Voilà, ما وجدتهاش mais ça va faire vite. On va rajouter une autre ديول. تحبوهم ترقوهم شوية، نديروهم خشن، تحبوه خشن. Voilà, جاو هايلين والله، ان شاء الله تجربوهم. Voilà هكذا. Et après انا ندير لهم soit ديروا لهم بيض soit ديروا لهم la farine كما راكم تشوفوه هكذا، يجوا هايلين ما ينقطعوا ما والو. Voilà, en plus تشوفوا la sauce c'est rouge mais c'est pas coupé. Voilà, juste ندير لهم شوية la farine ونقلوهم ونتلاقاو مع الديول تاعنا كاملين ان شاء الله. Voilà البنات، المقله حمات لي راكم تشوفوا، نديرو ديول. نقلوهم على نار قليله، ومن بعد نولي لكم البنات. على نار قليله نتلاقاو من بعد ان شاء الله. كما راكم تشوفوا حباباتي البوراك aux fruits de mer واجد. ونقول لكم صحة فطوركم، ان شاء الله تعجبكم la vidéo. ما تنساوش لايكو و abonnez. Et à la prochaine vidéo ان شاء الله. Bye.